لمين بدشك يا راجل، لمين لمين يا الله، لمين بدشك يا عالم. إن توقف الناس فلا تتوقف، وإن فتر الناس فلا تفتر. اكتب عن غزة كأنك الوحيد الذي عليه أن يوثق دماء أهلها. أر الله عذرك، فكل إنسان لا يبذل ما بوسعه فقد خذله. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى. جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى. أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. بعد مرور أكثر من 80 عاماً على فكرة هدم كنيسة القيامة، استغل هذا الحدث البابا أوربان الثاني ليقود حملة شرسة بتوجيه أنظار ملوك أوروبا والغرب عموماً باتجاه بيت المقدس. وفي هذا الوقت كانت أوروبا تغوص في الجهل والظلام والمجاعات والحروب الداخلية، وكان مما قال: اذهبوا وأزعجوا البرابرة، يقصد المسلمين، وخلصوا البلاد المقدسة من أيديهم وامتلكوها لأنفسكم، فإنها كما تقول التوراة تفيض لبنا وعسلا. وكان يقصد أنها غنية بالخيرات، مما يؤكد أنها ليست حملة لأجل الدين كما زعموا، بل كانت حملة لأجل أهداف اقتصادية بحتة. في ذات الوقت الذي كانت أوروبا تجمع أمرها على احتلال بيت المقدس ومحاربة المسلمين في حملاتها الصليبية، كان الفاطميون والسلاجقة في حروب مستمرة، حتى استقر أمر بيت المقدس في النهاية للسلاجقة التابعين للخلافة العباسية. ولأن هذه الأرض المقدسة صاحبة التأثير الأهم في المنطقة، مما جعل الفاطميون يحاربون السلاجقة قرابة 20 عام، لدرجة أنهم تحالفوا مع الصليبيين للسيطرة على القدس. وفعلا استطاعت الحملات الصليبية هزيمة السلاجقة، ومن بعدهم الفاطميين بسبب هذا الخلاف الإسلامي، واحتلوا بيت المقدس في حادثة رجت أنحاء العالم الإسلامي أجمع. وعاد الأقصى حزينا كثيرا يئن تحت وطأة الصليبيين بعد زهوة وأعوام من الازدهار بأيدي المسلمين. يحكي ابن الأثير المؤرخ المشهور واقعة دخول الصليبيين بيت المقدس قائلا: وملكوها من الشمال ضحوة نهار يوم الجمعة ل7 بقين من شعبان، وركب الناس السيف، ولبث الفرنج في البلدة أسبوعا يقتلون في المسلمين، وقتل الفرنج بالمسجد الأقصى ما يزيد على 70,000، منهم جماعة كبيرة من أئمة المسلمين وعلمائهم وعبادهم وزهادهم، ممن فارق الأوطان وجاور بذلك الموضع الشريف.
نهب للثروات وسفك دماء بما يخالف تعاليم المسيح بالسلام. والعجيب أنهم أحدثوا هذا في أرض السلام، مما ينفي أي دعوة ادعوا فيها أن هذا الفتح لأجل الدين. ويؤكد هذا أنهم لم يقتصروا فقط على المسلمين، بل تناول أذاهم المسيحيين الأرثوذكس. وأما اليهود فكان يسكن القدس في ذلك الوقت 70 يهودياً احتموا في كنيسة لهم، فأحرقهم الصليبيون أحياء فيه. بعد ما استقر الصليبيون في القدس قاموا بتشويه معالمه الإسلامية وبتحويل قبة الصخرة إلى كنيسة سميت باسم كنيسة أقدس المقدسات أو كنيسة معبد الرب. والجامع القبلي قسموه إلى 3 أقسام، قسم جعلوه كنيسة، والقسم الثاني جعلوه مكاتب، والقسم الثالث قسم جعلوه للإقامة. وبالنسبة للمصلى المرواني فقد تم تحويله إلى اسطبل للخيول، كما قطعوا جزءاً من قبة الصخرة وباعوا وزنها ذهباً. الله يوسع مدخلك، الله يغسلك بالماء والثلج والبرد، نقي من الخطايا كما ينقى الابيض والدنس. اللهم لا نقول الا ما يرضي الله، لا اله الا الله، لا نقول الا ما يرضي الله. الله يرحمك يما بما تستغفر، اللهم عامله بما انت اهل به، ليس بما هو اهل به. يا رب استودعتك اولادي، يا رب يا رب احفظهم يا رب. بقي المسجد الأقصى على هذا الحال من النهب والخراب قرابة 90 عام، حتى أذن الله سبحانه وتعالى بفتح جديد وفجر يشرق على أيدي الفاتحين المخلصين، وأولهم شرف الدين مودود ابن آلتن تكن، أمير منطقة الموصل شمال العراق، وأحد أهم وأبرز من كان لهم دور في التجهيز لفتح بيت المقدس على يد صلاح الدين الأيوبي. الأمير مودود كان تركمانياً، ولكنه تربى وتبنى منهج الجهاد في سبيل الله سبحانه وتعالى، وجعل من قتال الصليبيين المعتدين هدفاً استراتيجياً واضحاً له بغض النظر عن الظروف. مع أنه كان في الموصل البعيدة نسبياً عن بيت المقدس وإمارات الصليبيين، لكنه عمل على تنظيم عمليات المقاومة الحقيقية الأولى للاحتلال الصليبي. بدأ الأمير مودود في عقد التحالفات مع الملوك والأمراء والزعماء المسلمين في مناطق مختلفة بهدف جمع الدعم لمشروعه لمقاومة الاحتلال الفرنجي. آمن بمشروعه العديد من الأمراء مثل ظاهر الدين طغطكين أمير دمشق، والغازي ابن أرتك أمير ماردين، وسقمان القطبي أمير تبريز. وأحد أهم إنجازات هذا الأمير كان الاصطدام بجيش الصليبيين في معركة مهمة جنوب طبرية في شمال فلسطين، سميت بمعركة جسر الصنبرة، حيث انتصر فيها على الجيش الفرنجي. وبينما كان يستعد لمواصلة المعارك في الربيع، إلا أنه قتل عام 507 أثناء سيره بصحبة أمير دمشق ظاهر الدين طغطكن في ساحة الجامع الأموي في دمشق على يد جماعة الحشاشين الإسماعيليين المشهورين بعمليات الاغتيال المدفوعة، واستشهد وهو صائم رحمه الله. كانت الشام تشهد فتناً وانقسامات سياسية، وكانت بعض المدن تشكل إمارات مستقلة وتتحالف مع الصليبيين، وكانت الأمة تعيش في زمان يشبه هذا الزمان اليوم. عروش كثيرة وحروب وفتن أكثر، والمسجد الأقصى يئن تحت وطأة الصليبيين، ليظهر حينها القائد الملك الشهيد عماد الدين زنكي. كان تركمانياً نسبت الدولة الزنكية إليه، وكان حاكماً على دولة صغيرة شمال الموصل، حيث تتسارع الأحداث وتتعقد لتصاغ من هناك الخطط لتحرير بيت المقدس. ما هو الفرق بين مودود وعماد الدين زنكي في محاولات فتح بيت المقدس؟
يعني هناك فرق جوهري بين مودود بن ألطنطكين وعماد الدين زنكي. مودود بن ألطنطكين لم يكن عنده استراتيجية طويلة الأمد، كانت فكرته الأساسية مقاومة الاحتلال بأي شكل، أن يجمع الناس وإلى آخره ويقاومهم ويقاتلهم هنا وهناك إلى آخره. أما عماد الدين زنكي فعلى الأرجح هو الذي فكر على مدى استراتيجي طويل، فوضع خطوات: يجب أن نوحد الشام، ثم بعد ذلك نوحد الشام مع مصر، ثم بعد ذلك نطبق عليهم. فهو رسم خطة استراتيجية متكاملة، وهذا الفرق الأساسي بين الطرفين، أنه الأول كان ينظر إلى فكرة المقاومة الشاملة، والثاني كان ينظر إلى فكرة المقاومة الاستراتيجية على مدى بعيد. يعني كأنه فهم أنه لسه هذا المشروع مطول ويحتاج بالتالي إلى نفس طويل جدا. في دراسة هذه الفترة التاريخية يظهر أن استراتيجية تحرير بيت المقدس التي وضعها عماد الدين زنكي والتي استمر في تنفيذها بعده نور الدين محمود وصلاح الدين الأيوبي كانت السبيل الرئيسي لتحقيق التحرير المنشود. وكانت استراتيجية عماد الدين زنكي تتكون من 3 مراحل: الأولى توحيد الشام، الثانية ضم مصر والشام، وأخيراً الإطباق على الصليبيين وطردهم من فلسطين والساحل الشامي. على قضائك لا وليني الحمد لله. شوف البكاء، شطي لي شعراتك. الله تدخل فيني يا توتو. اللهم لا ترضى على قضائك يا رب. بما قسمته لنا يا ربي. إنا لله وإليه راجعون. يا رب هذه من عندك يا رب. الحمد لله على كل حال. الحمد لله. لكن أصعب مرحلة كانت توحيد الشام، وهي التي استهلكت من عماد الدين كل فترة حكمه، ومن بعده نور الدين أيضاً. إلى جانب صراع عماد الدين مع الأمراء المتناحرين، لم يغفل عن مواجهة الصليبيين، وكان من الضروري لعماد الدين زنكي تحقيق انتصار بارز ضدهم ليعزز الهدف الموجود ويكسب ثقة الناس ويظهر جديته بالفتوحات. فوقع الاختيار على إمارة الرها، وهي أول المعاقل الصليبية في بلاد الشام، وقد مثلت خط الدفاع الأول عن بقية الإمارات بالمشرق الإسلامي. فكان فتح إمارة الرها عام 539 للهجرة النقطة التي قلبت كيان الصليبيين بشكل كامل وحولت مسار التاريخ. ومع حماس المسلمين لهذا الإنجاز العظيم، حطم عماد الدين زنكي بلا هوادة محاولات الصليبيين لاستعادة تلك الإمارة. بالفعل أصبحت هذه الفتوحات البارزة شرارة أشعلت غضب الشعوب المسلمة ضد حكامها، وأضفت لعماد الدين مكانة خاصة في قلوب المسلمين. مسرى حتى نرى أن القدس عاشت أياماً ذهبية في عهد المسلمين، ألبسوها أحلى حلة وعمروها وأقاموا لقداستها ما تستحق. مسرى حتى نرى أن أكثر من 1300 سنة القدس تحت قيادة المسلمين ضاعت بسبب شقاق المسلمين وتفرقهم وبعدهم عن دينهم، فضاع المسجد الأقصى. فإذا عرفنا السبب عرفنا العلاج وبطل العجب. مسرى حتى نرى أن أعداءنا لم يعاملونا يوما بأخلاق أجدادنا الفاتحين، بل نكثوا العهود وخانوا الوعود كما هو حالهم دوما، وأن الحق المسلوب لا تعيده إلا قوة أصحاب الحق. مسرى
لجيل يحرر الأقصى. تاريخها العابق قد أزكى الزمان ثرى، قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى، بجمالها درى.